السلام عليكم بنات، وش راكم؟ صحة عيدكم، عيدكم مبارك، كل عام وانتم بخير. اليوم حنديرو لوبيا sautée، نزيدو زروديه معاها، نديرو شوية لحم تاني في الكوشة. غادي نوريكم الطريقة كيفاش ديروا الدجاج، عفوا اللحم محمر في الكوشة. البنات هنا شوفوا هذاك اللي شويت فيه اللحم ما رميتوش، طاجين مازال ما غسلتوش، راني نشوي فيه الفلفل يجي بنين يا البنات، جربوها وتشوفوا يطلق ريحه الشحام ريحه اللحم. هكا ديروا الثوم وشووها، شوفوا كيفاش يجي الريحة راهي ما شاء الله. البنات هنا عندي اللحم كان في الفريغو، جوج قطع برك. هنايا حندير لهم ندير له البصل البنات، باش دوك نقطعيه طويل معليش البصل parce que يرجع اللحم طري، قطعية عشوائي هكذا برك، خاطش من بعد نعاود نرجعو الطاجين يدخل طيب، parce que البصل مليح. اللي حاب يدير الطوماطيش دوك ندير له الثوم. نديرو هادي انا البنات حنديرهم كامل parce que من بعد نعاود نرجعهم في الطاجين، طاجين ولا مقلة. شوفي ديرو خضر في خضر، ها يعني اللوبيا كاع ما غليتهاش خضرا. وهادي حنخلوها هكذا غير على زوج parce que من بعد نقطعوها des rondelles باش نقدر نتحكم فيها من بعد. ما تنسوش الثوم، الزيت ماشي بزاف مكتوش parce que كل حاجة فيها الشحم، فيه الزيت واللحم يطلق ليدان تاعو. بصل حقيقي فيها ملح، عفوا نديرو تحميره تاع الدجاج ملعقة صغيرة، ما كثروش باش ما تروحلهاش البنه، باش تقعد ريحه اللحم بنه اللحم فوق النار. خلطوها دوك نوري لكم مليح، من بعد نمرقوه. وهذا شوفوا نحمارو نوريك الفرشيطه ندخلهم كاع في البنات. انا اللوبيا ماستو موالفه انايا نغليها باش نديرها معاهم، بصح كي يكون كاين اللحم وطايبه في ليدام تاعها نديرها خضر في خضر. الماء سخون هكذا البنات، ها هي طيبناها. دوك نصفيها ونصوتيها في المقله ولا في الطاجين. شوفي كلش طايب، طايب زبدة. شوفوا البنات اللحم ها طايب زبدة، ها بيدك برك حبكة وسخون، كان congelé. دوك نصوتي غير شوية في الطاجين مع الخضر. دوك نقطع الخضر الزروديه ونعاود نولي لكم. كي نحيت الخضرة اللي طابو الاولين درت البطاطا، قطعت 3 حبات، دوك نطيبها ونصوتيها ونولي لكم. وهنايا لحقنا المرحلة الاخيرة، وهنا لحقنا.